مرحبا أعزائي المشاهدين متابعيني الكرام. اليوم تحياتي لكم وكل عام وانتم بخير. اليوم وصفتنا هي كفتة الطاوة أو كباب الطاوة بطريقة كلش طيبة ولذيذة. وإذا كنتم أول مرة تشاهدون قناتي أتمنى تشتركون بالقناة، تفعلون الجرس وتسوون شير ولايك للفيديو وتابعوني بعد مرحبا أعزائي المشاهدين، رجعنا لكم هسه بوصفتنا هاي. نحتاج 3 كيلوات من اللحم المفروم البقري، بصلتين تقريبا 120 غرام، 3 بيضات، إذا تحبون ما تخلون بيض تقدرون تستغنون عن البيض وهي حسب الرغبة. وعندنا هنا 3 ديسيليتر من البقسم أو الخبز المطحون، ونحتاج بهارات فلفل أسود، ملح، وعندنا شوية تيميا. راح نخلطهم مع بعض ونسوي الطريقة معاكم، تابعوني تشوفون التفاصيل. ونحتاج إلى 3 إلى 4 ديسيليتر أو حسب نشوف إحنا اللحم مالتنا يكون يحتاج بعد، لو ما يحتاج بعد حليب أو مي. اللي ما يحب الحليب أو عنده ألرجي يقدر يستغني عن الحليب، يحط مي مكانه. وينطينا للحم طراوة، والبيض ينطينا تماسك للحم، والبصل والبهارات تنطينا طعم كلش طيب. تابعوني الخطوات ونشوف شلون راح نكمل. هسه قبل كل شي راح نخلي الحليب والبقسم مالتنا. اول شي ننزل الملح، والملح ايضا حسب الرغبة. خلينا الملح وخلينا التيميان او الزعتر البري، ومثل ما قلنا لكم المقادير مال البهارات انتم تتحددوها حسب الطعام والريحة والذوق. وعندنا هنا فلفل اسود، راح نضيف تقريبا ملعقة شاي او ملعقة الطعام حسب الرغبة، اذا تحبوها حادة حطوا ملعقة طعام. هسه راح نخلط المواد ونضيف الحليب، تقريبا يرادلنا 3 ديسيليتر حليب او حسب طراوة اللحم. هذا الشكل راح نخلطها. طبعا انا اشتريت اللحم جاهز وتقريبا 3 كيلوات، هذا كل كيلو نحط له 1 ديسيليتر من البقسم او حسب الرغبة. اذا ما تحطون بيض تزيدون كمية البقسم، ومثل ما قلنا لكم تقدرون تستغنون عن الحليب بالماء. ونضيف المواد مع البطاطا المسلوقة والكباب الطاوة أو كفتة الطاوة. هذا الشكل. هسه صارت عجينتنا جاهزة. هسه بلشنا راح نذبل البصل يتحمر شوية. قبل ما يتحمر نشيله نخليه يبرد ونضيفه ويا المواد مالتنا. صار جاهز عندنا، تلاحظون شوية انطي لون، انطى لون وصار عندنا الكرمد. هسه نخليه يدفى شوية. طبعا البصل ايضا حسب الرغبة، اذا تحبون اكثر تقدرون تحطون اكثر. نعم. هسه راح نبلش نخلط المواد. راح نخلي شوية سيراتشا، ونخلي بقية الملح مع اللحم، ونخلي بودرة الثوم. يعطينا كباب طاوة او كفتة طاوة، تقريبا ملعقة، نصف ملعقة طعام، وهاي حسب الرغبة مثل ما قلنا لكم. وهسه زيدت البيض، راح نخلي بيضة زيادة، صارت 4 بيضات. واحد، هاي الثانية، هاي الثالثة، وهاي معاهم 4 بيضات.
اللي خلينا البهارات وياها وملح. هذا السريراتشا ينطي في الطعم لذيذ جدا، ما نكثر من عنده. اذا نحب يكون حامي نقدر نزيد الكمية. فتيتة مهروسة ما برد نضيفها. يبرد شوية نخليه. طبعا الكمية مثل ما قلت انتم بكيفكم. هذا 4 على مود تندمج البهارات وكل المواد اللي ضفناها ينطينا أكثر، يطلع طعمها أكثر. طيب طبعا الريحة تجنن بكل صدق. أقول لكم إذا تجربوه هاي الطريقة كثير طيبة وراح يحبوها الأولاد. نقدر هاي سوينا كمية كبيرة نخليها بالفريزر، نقلي من عندها نسبة تقلى، نصف تقلى، وش وقت ما نحتاج البيف مالتنا وصار بهذا الشكل. إذا سويتوا كمية أصغر تريدون تسووها بس للوجبة واحدة، قلوها تقلى كامل. إذا حبيتوا تسوون كمية أكبر من هاي أو مثل هاي تقدرون تقلوها مستقلة، تحطوها بالفريزر وقت ما تريدون انتم تحتاجون تطلعون تسوون. والكفتة مالتنا الحجم مالتها انتم تتحكمون بالحجم مثل ما قلنا. تلاحظون أعزائي المشاهدين نكورها بهذا الشكل أول مرة، تقريبا 90 غرام، تقريبا 80 إلى 90 غرام، ونحطها ونقليها. يطلع لونها أعزائي المشاهدين يعني بعدها طرية. راح نشيلها نخليها تبرد ونخليها بالفريزر على مود نحتاج، بس نخليها بالفرن ونكمل الاستواء مالتها. هذا شكلها. ما يحتاج كمية من السوائل مثل ما يكون لحم بقر، بس اللحم البقري يكون شوية ناشف. هاي الكمية طلعت بركة ما شاء الله ما شاء الله. هاي اللي هنا واللي هاي راح نخليها بالفريزر بس تبرد، نخليها بالفريزر ايش وقت ما نحتاج نطلع ونخليها بالفرن او نحميها بأي طريقة بالميكرو او بالفرن او ننطيها بالمقلاة وتصير عندنا الكفتة مالتنا جاهزة. هذا شكلها النهائي. هاي الكمية الثانية خليناها بالفرن، هاي راح تنأكل هسه حاليا. هذا شكلها النهائي. وطبعا هاي الكمية ما شاء الله طلعت كمية بركة. هاي طبخناها كامل انطبخت جاهزة للأكل، وهاي جاهزة لنحطها بالفريزر نقسمها على الوجبات. هذيك أيضا تصير وجبتين.
نقدر ناكل من عندها. صحتين وعافية. هذا طبقنا صار جاهز. عندكم أي استفسار أتمنى أن تكتبوا بالتعليقات، راح نجاوبكم عليه. صحتين وعافية. تحياتي مطبخ شيف إدمون. إذا كنتم أول مرة تشاهدون قناتي أتمنى أن تسوون الاشتراك أو سبسكرايب وتفعلون الجرس على الكل على مود يوصلكم كل جديد. أي فيديو ننزله جديد راسا ينزلكم يجيكم إشعار به. وتسوون كومنت على مود تشجعونا وننزل أكلات جديدة إن شاء الله. صحتين وعافية. هسه هذا طبقنا راح نخليه. هسه خلينا اللينجون سيلد أو مربى اللينجون، وعندنا صوص جريت صوص راح نخليه أيضا بهذا الشكل، أو صوص البني بهذا الشكل، وتتقدم. صارت جاهزة، واحد يقدر هسه يتمتع بالطعام اللذيذ. صحتين وعافية.